فقدت الساحة الثقافية والفنية أديبا فذا وقامة شعرية كبيرة. رحل عن دنيانا الفانية الشاعر والأديب الديخ والمولود، تاركا وراءه سيرة عطرة وميراثا من روائع الشعر والأدب، كما بصم على مسار أدبي حافل طيلة حياته. تفاصيله في ريبورتاج سلك بوجدور وبوجمع الزاوي. غيب الموت أديبا فذا وأيقونة خبر الأدب وخبره، ذاع صيت شعره الرائد كل تراب البيضان، عاش مبدعا عظيما وهو في عنفوان انطلاقه وعطائه وتدفق سلساله الفكري وانسيابه الإبداعي الدافق. رحيل صامت للأديب الديخ ولد مولوده، وأصخب مشاعر لمن عاشروه وخبروه وآنسوا قربه من شعراء وأدباء ورفاق الدرب. الديخ ولد مولود رحمه الله كان فريد من نوعه على مستوى إبداع الشعر، على مستوى الأخلاق، على مستوى أيضا إيثاره أن يمنح الباحثين والمبدعين الشباب كل ما يكتنزه من صنوف الغنى على اختلافها وأيضا على عمقها وعلى جودة إبداعها. كان أيضا متميز في إبداعه بأنه يختار كلماته بدقة، وكان يمتح من المعجم الحساني الأصيل، فكان بذلك المبدع المتميز، وكان أيضا الداعي إلى المحافظة على اللهجة الحسانية وعلى قيم البداوة على وجه الخصوص. خلد في غناه الساقية الحمراء، والآن حينما توفي أصبح هناك إلزاما على أهل الساقية الحمراء أن يخلدوا ويعترفوا لهذا المبدع بالفضل. هو الذي قال: ما ينخاف عليا من هون، ما حد في الوادي وينشاف، نخل سيدي بوي وعيون المدلش وعوين تعطاف. وهذا القاف الشهير أبدع عليه أو من خلاله شعراء كثر. رحل سيد من سادة الحرف ومرجع القوافي في الأدب الحساني، فقامة الشعر هدت أركانها بعدما توارى عن أنظارنا فارسها الذي ناطح العلياء وهيأ لأجيال الشعر من سدنة الكلمة كل أسباب البدع والنظم. مات أديب، مات للاهي، يورى على ما أظن الشر كل خلايف من ذا النوع. رجعنا في الجليل الجميل يا غير بعد نعرف عن ذاك النوع اللي مات به ومشى به، على ما أظن ما هو لا يعود خالد، ولا عاد خالد لا يعود إلا الشبه وتوف وراه استغفر. ونعرف عن طاح الطابلة من الأدب الحساني لا تدميا للأسف. ونعرف عن طاح الطابلة من الناس المعدلة، الناس اللي جمعت تخلي بصمة وتخلي أثر طيب. وطاح الطابقة رنانة حنانة طيبة قرية من اللي بعيد ومن اللي قريب واللي خالطها وجا من حذاها. لابد أن يعطي عن هذه الشهادة، ونتمنى له الرحمة والغفران بعد رحيله من هذه الدار إلى الدار الدائمة. الله يرحمه، الله يعفو عنه، الله يجعل من الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. ديخ ولد مولود رحمة الله عليه من الأدباء ومن الشعراء الكبار ومن الأساتذة اللي ذاع صيتهم في هاي الربوع، ذاع صيتهم اللي على ربوع عرض البيضان كاملة. وكان ينعت لنا الأمور بصفة ظريفة، وكان مولي الصديق للجميع يرحمه. رانا اليوم طالبين له الرحمة وطالبين مولي من الناس كاملة تعرف وتطلب له الرحمة. وكانت هذه الأدباء الشباب اللي شعار الشباب اللي منهم شيخ عليه غناه كان يعطيه الأخلاق، وكان يعرف فيه الناس اللي شيء متعدد يرحمه. ولكن نتمنى له الرحمة والغفران وجنات الرضوان. وهو بالمناسبة صاحب الرائعة، صاحب طلع اللي ما قط قال شي كيفهم، صاحب ما ينخاف عليا من هون ما حد في الواد وين شاف نخل سيدي بوي وعيوني مدري شو وين تعطاف. رانا طالبين له الرحمة.
عاش الأديب والشاعر الديخ ولد مولود سيفا شعريا صقيلا وملاذا غزيرا للأدباء والشعراء، راسما في بحر الشعر اللجي طريقا يبسا لا يخاف فيه دركا ولا يخشى فيه غرقا. ورحيله لن يمحو ذكرى وخلود اسمه من وجدان وذاكرة الأدب والثقافة الحسانية من قليميم إلى بلاد شنقيط. رحمه الله، وإنا لله وإنا إليه راجعون.